مرحبا بكم احبابنا وناسنا، ناس الطياب والكوزينه البنينه في داركم في يومياتكم يوميات ماستر شيف. هاد السمانه ياسمينه ديسيدات توري لكم واش كانت هي راح دير بلي زانغريديون تاع هذيك لابوط ميستير اللي عطيناهم لي كونديدا. واليوم بالذات تبدا بالحوت، توري لكم كيفاش طيبت الحوت ديالها. راك تشفى رابح واش عطيناهم في لابوط ميستير. حوت وبرغل، قارص، جنجمبر، نواد موسكاد، عطيناهم معدنوس، عطيناهم عسل، عطيناهم ورد، وعطيناهم ديول ولوز. هادو هما لي زانغريديون تاع لابوط ميستير. هما شفت كيفاش راحوا دون تو لي سونس، وهي حاجه سهله نورمالمون. انا اليوم راح نوري كيفاش انا كنت مخيله راح يطيبوا لنا الحوت. هذاك النهار عطيناه لبن دلالوط، اليوم راح نسيو بلادو قد نقدروا نديروا لاصول. المهم لازمنا ان بواسون بلان. علاه؟ باسكو ما عندناش الثوم والكمون وهذوك التوابل اللي رايحين يطلعوا في الكو. دونك مادام البواسون بلان ديليكا ورايحين نطيبوه مع العسل والورد، لازم يبقى كل شيء ديليكا. ولا كويسون راح تكون بوشي، دونك الحوت بوشي نون با كوي. كيفاش ديروا؟ اولا رايحين نكونوا عندنا ان فومي، ناخذوا لي بارتي تاع الحوته اللي ما نسحقوهمش ماشي شابين ونديروا بهم ان فومي. لو فومي فيه القرص، فيه الجنجمبر، فيه لا نواد موسكاد، الملح والفلفل عادي، باسكو الحوت دائما ونقطعوه قبل ما نطيبوه. الحوت جامي حتى نطيبوه باه نبداو نديروا لي باغ. لي باغ سو فون افون كويسون باش ابخي يبقى شباب. دونك اون فا باغي لو بواسون تاعنا، نحطوه في لا كاسرول بالماء. فوالا حاجه سهله يعني كلي مغلي. فوالا نرابيو لا نواد موسكاد تاعنا. هادو لي بارير تسمى الحوايج اللي حنا نرميوهم، هادوك اللي فوالا جميع حاجه عندنا شويه جنجمبر اوسي اللي عنده لي زاريت، العظم، الراس، لي ناجوار، كل شيء هادوك نستعملوهم هنايا. كيلكو برانش دو معدنوس، اون ترانش دو سيترون، الفلفل والملح. فوالا هادو نحطوهم يغليو ونحطو دونك لي بارتي اللي ماشي شابين تاع الحوته ونخرجوا لو فومي دو بواسون سبيسيال تاعنا. هذا فيمي بواسون. اون فوا خرج هذا لو فومي دو بواسون نعاودو نحطوه في لا كاسرول يغلي. او مومون وين يغلي لي مورسو دو بواسون تاعنا شابين اللي قطعناهم بيان دروا، نحطوهم فيه يغلي، نطفيو ونغلقو. اي سي سا لا تكنيك دو بوشاج. ان كار دور ابري كي نرجعوا للحوت تاعنا نصيبوه كوي جوست كيل فو، ما غلا ما بقبق. اي اون اوبتيان سا. هاوديك هنا او طيب عندنا دي بوتي كاري كون فا توت ا لور ميتر في لاسيت. كي ندريسيو لاسيت ماس ان بوشاج انفيزيون. سما يغلي غير يلحق الغليان ندخلوا الاخر ونخرجوه، تسمى ما نطيبوهش، نخليوه ينفيزي لداخل. Le pochage peut se faire في le fumé de poisson, il peut se faire في un bouillon de légumes, il peut se faire même dans l'huile. C'est-à-dire نسخنوا نحطوا الحوت تاعنا ونغلقوه ونخليوه. نحطوا لها لي زيرب الويل هذيك واش حبيتو كل واحد كيفاش يلون. انت راه كيف سيترون، سكنجبير فوالا. دونك هذا هو الحوت تاعنا. هذا بالنسبه للحوت تاع بواط ميستير، كيطيب هكذا ساهل ما يدي وقت ما والو. وغدوه واش تورينا؟ غدوه نشوفوا كيفاش لي زانغريديون الاخرين تاع بواط ميستير كيف رايحين نوجدوهم. احبابنا اللي حاضرين معنا، راكو شفتوا كيفاش ياسمينه هي خدمت البواسون تاعها ولي زانغريديون تاعها، سيترون، سكنجبير، شويه تاع المعدنوس، اني سير حاجه ابن ما يكون. كيفاه بوشي البواسون، كيفاش تخدموا لادورات ديالكم ولا لا لوط ولا جميع بواسون بلون. دوك ريحوا معنا غدوه توري لكم كيفاش دارت البرغل، تحكي لكم على البرغل وتوري لكم اون فاسون اوريجينال باش تخدموا البرغل. دونك نشوفوكم المره الجايه في يوميات ماستر شيف. يعطيكم الصحه.
مرحبا بكم احبابنا وناسنا، ناس الطياب والكوزينه البنينه في داركم في يومياتكم يوميات ماستر شيف. هاد السمانه ياسمينه ديسيدات توري لكم واش كانت هي راح دير بلي زانغريديون تاع هذيك لابوط ميستير اللي عطيناهم اللي كونديدا. واليوم بالذات تبدا بالحوت، توري لكم كيفاش طيبت الحوت ديالها. راك تشفى رابح واش عطيناهم في لابوط ميستير. حوت وبرغل، قارص، جنجمبر، نواد موسكاد، عطيناهم معدنوس، عطيناهم عسل، عطيناهم ورد، وعطيناهم ديول ولوز. هادو هما لي زانغريديون تاع لابوط ميستير. هما شفت كيفاش راحوا دون تو لي سانس، وهي حاجه سهله نورمالمون. انا اليوم راح نوري كيفاش انا كنت مخيله راح يطيبوا لنا الحوت. هذاك النهار عطيناه لبن دلالوط، اليوم راح نسيو بلا دوقات، نقدروا نديروا لاصول. المهم لازمنا ان بواسون بلان. علاه؟ باسكو ما عندناش الثوم والكمون وهذوك التوابل اللي رايحين يطلعوا في الكو. دونك مادام البواسون بلان ديليكا وراح نطيبوه مع العسل والورد، لازم يبقى كل شيء